النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه العشر. قالوا: يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. لما تتأمل أولا هذه العشر والأعمال فيها الصالحة وما فيها من الأعمال، ما يعادلها إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع بشيء. فتأمل الميزان في ذلك، وتأمل الصورة التي وضحها لك نبينا صلى الله عليه وسلم حتى يبين ميزان هذا الأمر والأعمال التي ينبغي أن نستشعرها في هذه العشر. بل لو تتأمل أيضا هناك من الأدلة التي ذكرت وبينت لنا، فقد ورد أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم في لفظها: ما من أيام أفضل عند الله من 10 ذي الحجة. وورد أيضا: ما من عمل أزكى عند الله ولا أعظم أجرا من خير يعمله في 10 ذي الحجة. فورد عندنا أزكى وأفضل وأحب وأعظم، كلها لم تثبت أو لم ترد في أيام قط في السنة كلها إلا في 10 ذي الحجة. ولهذا ذكر بعض الشراح بأنه لم يكن هناك شخص خرج ولم يرجع بشيء، كأن بعضهم ذكرها في جعفر بن أبي طالب عندما خرج بماله وبجواده وبنفسه فلم يرجع بشيء، حتى نصوا على ذلك مبينين أن هذا الوزن في قدر هذه الأعمال التي تعتبر من فضل الله عليك